بداية تعرفينا بنفسك. وعليكم السلام، أنا زيدان رشيدة من مدينة عنابة. رحنا أنا وأختي نرميو الجمرات، كي عدنا راجعين لقينا مزاحمة كبيرة عفسونا، هي تحتي وأنا فوقها، ما عرفتها ميتة ولا حية. أنا جبدوني المراركة، خرجوني مغمي عليا، فطنوني للربعة العشية، جابوني للخيمة تاعي. شكون هذه اللي تبحرت لك؟ أختي طبي حدة، لحد الآن ما عندي لها حتى خبر، رانا نشوفوها ميتة ولا حية، المهم نطمئنوا. هي اللي كان كيما نقولوا ميتة، هي ماتت في بلاصة، ماتت طاهرة نظيفة شهيدة، ولا كان حية يعني نتصلوا بها، وعليه تبقى يعني ضايعة من البارح وحنا محروقين عليها. هذا حابينكم تنورونا برك، ما لقينا وين نروحوا. رحت هكا هكا، درت الخيمات الكل تاع الجزائر، تاع تونس، تاع المغرب، ما كان حتى المصريين، ورحت واحد la crèche صغير هكا لتما، هدر معايا السعوديه، قال لي احنا من عيناها حتى تتبحر ال bracelet ولا ال badge من عيناها نجيبوها مصورينكم في المطار. ما قدرتش نزيدوا نصبروا، يعني عاونونا عاونونا.